بعد أن مات لويس الرابع عشر، توجهت كل العيون إلى حفيده وخليفته لويس الخامس عشر، وتساءلوا إن كان هذا الصبي الذي لم يتجاوز الخامسة عشر من عمره سيحقق ما حققه جده. استطاع لويس الرابع عشر أن ينقذ فرنسا من شفير حرب أهلية وجعلها الدولة الأقوى في أوروبا. لكن في السنوات الأخيرة من عمره كانت أصبحت صعبة على البلاد، حيث كان الملك قد أصبح مسنا ومنهكا، وكانت الآمال تتطلع لأن يصبح هذا الصبي الحاكم الأقوى الذي يعيد لفرنسا حيويتها ويبني على الأساس الصلب الذي رسخه جده. ولتحقيق ذلك قصصوا أكبر العقول في فرنسا لتعليم الصبي فنون إدارة الدولة والطرق الأخرى التي أتقنها الملك الشمس، ولم يهملوا أي شيء في تعليمه. ولكن حين اعتلى لويس الخامس عشر عرش البلاد حدثت له تغيرات مفاجئة، فلم يعد يهتم بالدراسة أو بآراء من حوله أو أن يثبت جدارته، بل تفرد وحده بالسلطة والثروة، وكان يفعل كل ما يشاء. وفي السنوات الأولى من حكمه أطلق لويس الخامس عشر لنفسه العنان في الملذات، وترك إدارة البلاد لوزيره المؤتمن أندريا هنري دي فلوري. ولم يقلق الناس لذلك، لأن لويس كان لا يزال شابا يريد أن يتمتع بالحياة، كما أن دي فلوري كان رجلا جيدا. ولكن بدا للناس مع الوقت أن هذا النزق لدى الملك ليس عابرا، فلم تكن لديه الرغبة في شغل نفسه بشؤون البلاد، ولم يكن السبب هو تعثر اقتصاد فرنسا أو صعوبات الحرب المحتملة مع الأسبان، بل لأنه لا يحب الحكم ويمل منه. كان لويس شديد الإحساس بالملل، ويحاول دائما أن يشغل نفسه بما يسري عن نفسه من صيد الغزلان ومطاردة الفتيات إلى الانغماس في المقامرة، وكان أحيانا يخسر أموالا طائلة في الليلة الواحدة. ورجال الصفوة عادة ما يقلدون صفات حاكمهم، وهكذا أصبحت المقامرة والاحتفالات المسرفة هوس الجميع، ولم يعد أي منهم يهتم لمستقبل فرنسا، بل كانوا يبذلون كل جهودهم لإرضاء الملك والتصارع على جني الألقاب التي تمنحهم معاشا كبيرا، وعلى المناصب الوزارية التي لم تعد تتطلب كفاءات كبيرة وتوفر رواتب هائلة. وامتلأ البلاط بحسالة البشر وتفاقمت ديون البلاد. وفي عام 1715 وقع لويس في حب مدام دي بيمبادور، وهي امرأة استطاعت أن تصعد من الطبقة الوسطى إلى أعلى السلم الاجتماعي بجمالها وسحرها وذكائها وبزواجها من رجل مرموق، وأصبحت هي العشيقة الملكية الرسمية ومرجع فرنسا في الذوق والأناقة. وكان لديها اهتمامات سياسية أيضا، وأصبحت هي رئيس الوزراء غير المعلن. فكانت هي وليس لويس من يقرر تعيين أو طرد الوزراء. كان تقدم لويس في العمر لا يزيده إلا انغماسا في الملذات وابتعادا عن مصلحة البلاد، فبنى مخور للعربدة في حدائق الفرساي، فكان ينتقى له أجمل فتيات فرنسا، وكانت الممرات تحت الأرض تسمح للملك بالوصول إليه في أي وقت من اليوم. بعد أن ماتت مدام دي بيمبادور في العام 1764 تلتها كمحظية ملكية مدام دي باري، وبسرعة أصبحت مثل سابقتها مسيطرة على البلاط وتتدخل في الشؤون السياسية للبلاد، وكان إن لم يتلطف إليها وزير تعمل على طرده. وقد ذهلت كل أوروبا حين استطاعت دي باري وهي ابنة خباز أن تطرد إتيان دي شوازيل وزير الخارجية وأكثر الدبلوماسيين خبرة وبراعة في فرنسا، فقد لأنه لم يكن
يكن لباري أي احترام. ومع الوقت أخذ المحتالون والدجالون يتدفقون على قصر الفرساي لإشباع اهتمام لويس بالتنجيم والخرافات والدجل، وهكذا لم يزد العمر المراهق الغر الذي تولى عرش فرنسا إلا سوءا وانحلالا. كان الشعار الذي التصق بحكم لويس هو أنا ومن بعدي الطوفان، أو فلتحترق فرنسا بعد أن أرحل. الحقيقة أنه بعد أن مات لويس في عام 1774 منهكا من نهمه للخمر والنساء، كان اقتصاد فرنسا قريبا من الانهيار، وحتى ورثه حفيده لويس السادس عشر. كانت البلاد في حاجة ماسة إلى الإصلاح، ولكن لويس السادس عشر كان أضعف حتى من جده، وظل يراقب البلاد وهي تنزلق نحوه لثورة. وفي عام 1792 أعلنت الجمهورية التي أنهت على الحكم الملكي، وأطلقوا على لويس السادس عشر اسم لويس الأخير. وبعد عدة شهور أطاحوا برأسه تحت المقصلة، وهي رأس كانت فارغة تماما من الحلم بالمجد والسطوة من أجل رفعة بلده وكرامة التاج.